السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ویڈیو میں ہم سورۃ الفجر تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے۔ آپ بھی میرے ساتھ ساتھ اس کو ریپیٹ کریں تاکہ صحیح تلفظ اور تجوید کے ساتھ آپ کو یہ سورت یاد ہو جائے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ جو لوگ قرآن مجید پڑھنا نہیں جانتے یا پڑھنے کا شوق رکھتے ہیں وہ بھی ان ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ آئیے شروع کرتے ہیں آج کا سبق۔ سورۃ الفجر مکیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والفجر والفجر ولیال عشر ولیال عشر والشفع والشفع والوتر والوتر والشفع والوتر واللیل واللیل اذا یسر اذا یسر واللیل اذا یسر هل فی ذلک هل فی ذلک قسم لذی حجر قسم لذی حجر هل فی ذلک قسم لذی حجر ألم تر كيف ألم تر كيف فعل ربك فعل ربك بعاد بعاد ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات إرم ذات العماد عماد إرم ذات العماد التي لم يخلق التي لم يخلق مثلها في البلاد مثلها في البلاد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين وثمود الذين جابوا الصخر جابوا الصخر بالواد بالواد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون وفرعون ذي الأوتاد ذي الأوتاد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا الذين طغوا في البلاد في البلاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فيها الفساد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب عذاب فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد لبالمرصاد إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه
ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى وجيء
يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتی دوبارہ اس سورت کو ریپیٹ کریں گے والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما
وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم.